واش كتحلم تقرا التخصص اللي بغيتي بحال الطب، طب الاسنان، الصيدله، الهندسه، الاقتصاد، وابتداء من 10 في الباك؟ ايوا مرحبا بك في روسيا، فين تقدر تحقق هادشي كامل. روسيا هي اكبر دولة في العالم من حيث المساحه، تتمتد على قارتي اوروبا واسيا، وقوه عظمى في السياسات الدوليه، وعندها دور مهم في مجالات الامن العالمي، وواحدة من افضل الوجهات باش تقرا فيهم التخصص اللي بغيتي، وبلا ما تكون نقطة البكالوريا عائق بالنسبة لك. وماشي غير هادشي، وانما تقرا في جامعات معترف بهم في روسيا، اوروبا والعالم كامل، وحتى في المغرب. ونزيدك، يمكن لك تقرا باللغة اللي بغيتي، فرنسيه، الانجليزيه، وبلا ما تحتاج شهادة اللغه. فحتى الا كان عندك مستوى ضعيف في شي وحده من هذه اللغات، فراه يمكن لك دير سنة تحضيرية في اللغة الروسيه. في روسيا عندك امكانية العمل مع الدراسه، يعني يمكن لك تقرا وتخدم في نفس الوقت، وهذا الشيء اللي يخليك تكون مرتاح من الجانب المادي، حيت غتنقص عليك وعلى والديك بزاف ديال التكاليف. اما بالنسبة للفيزا فراه ما تلقى فيها حتى مشكل، حيتاش الفيزا ديال روسيا تعتبر من اسهل الفيزات اللي ما كتحتاج لا ضامن ولا blocage، وحنا غنكونوا معاك في جميع المراحل خطوة بخطوة باش حتى حاجة ما تجيك صعيبه، من بداية التسجيل ديالك في الجامعة اللي غتناسب التطلعات ديالك، زيادة انه نضمنوا لك هذا القبول الجامعي لاي جامعه بغيتي ولاي تخصص اختاريتي. وماشي غير هادشي، وانما حتى الاجراءات ديال الفيزا غادي نعاونوك فيهم. وغير توصل لروسيا غتلقانا في الاستقبال ديالك في المطار باش نكملوا معاك جميع الوثائق اللازمة اللي تحتاج في روسيا. ما عليك غير تواصل معنا والباقي علينا، حيت كلشي كيبدا بخطوه.